سورة البينة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين أهل जी साकिन हरूफ को झटका ना दें। फिर से पढ़ें। والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة शुरू से पढ़ें। ज़बानी पढ़ें। والمشركين
رسول من الله رسول من الله رسول من الله يتلو رسول من الله يتلو صحفا يتلو صحفا صحفا مطهرة صحفا مطهرة صحفا مطهرة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة शुरू से فيها كتب قيمة فيها كتب قيمة فيها كتب قيمة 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 فيها كتب قيمة قاف को मोटा करें पढ़ें فيها كتب قيمة
ज़बानी فيها كتب قيمة فيها كتب قيمة शुरू से لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة ज़बानी لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة ता नहीं है ता फिर से पढ़ें इसी आयत को हत्ता حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة ज़बानी पढ़ें फिर से शुरू से لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين नहीं है अहलिल इसको मार्क करना है बेशक लेकिन झटका दिए बगैर पढ़ें फिर से लम यकुनिल लज़ीना لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين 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 أوتوا الكتاب وما تفرق الذين أوتوا الكتاب وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا وما تفرق الذين أوتوا الكتاب وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة
शुरू से देखकर لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة زوانی पढ़े لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة زبانی पढ़े फिर से لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء पढ़े वमा उमिरू इल्ला लाम पर क्या है? शिद्दत से इसको अदा करें। फिर से वमा حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة एक एक हर्फ को वाज़े करें हरकत के साथ। حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة وذلك دين القيمة وذلك دين القيمة
حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة وذلك دين القيمة पढ़ें حنفاء قيمة وذلك دين القيمة قيمة की जो या है उसको शिद्दत से अदा करें फिर से وما أمروا ज़बानी पढ़ إن الذين كفروا من أهل الكتاب إن
المشركين إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين والمشركين في نار جهنم والمشركين في نار جهنم خالدين فيها والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية पढ़े ज़बानी पढ़े إن الذين كفروا من أهل
وما أمروا फिर से वذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. بس. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات फिर से पढ़ें أولئك هم خير البرية. إن الذين
زباني. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. وما أمروا وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. زباني पढ़े. إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. फिर से. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
جزاؤهم عند ربهم جزاؤهم عند ربهم جنات جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري تجري من تحتها تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا पढ़े शुरू से जज़ाउहुम زباني رضي الله عنهم رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا
لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه رضي الله رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه زباني رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه جزاؤهم جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه وما أمروا